أنا الصغير الذي ربيته فلك الحمد، أنا الضعيف الذي قويته فلك الحمد، أنا الغريب الذي آويته فلك الحمد، أنا الغائب الذي رددته فلك الحمد، أنا المسافر الذي صاحبته فلك الحمد، أنا العزب الذي زوجته فلك الحمد، أنا الجائع الذي أطعمته فلك الحمد، أنا العاري الذي كسوته فلك الحمد، أنا المريض الذي شفيته فلك الحمد، أنا السائل الذي أعطيته فلك الحمد، أنا الداعي الذي أجبته فلك الحمد، أنا الجاهل الذي علمته فلك الحمد. فلك الحمد ربنا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على حمدنا لك. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان، أنت الذي أطعمتني وسقيتني ورزقتني من غير كسب يد ولا دكان، أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخزلان، وزرعت لي بين القلوب مودة والعطف منك برحمة وحنان، ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصياني، فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني. الحمد لله.